كله شغال؟ كله شغال 100. في هذا هنا واحد مو شغال يقول لك بس. كيف الحال؟ الحمد لله. يا مرحبا يا هلا يا هلا يا هلا. هذا مكتب كهرباء، هو غير كهرباء، هو انت كهربائي. دوبك تقول في واحد مو شغال ولا لا؟ واحد من هنا. ايوه هو كهربائي يقدر كهرباء. لازم كهرباء يجي عشان تشوف الكهرباء. خلاص الحين كله شغال يا بكي؟ كله كيف كله حريم رجال اداره عياده كله كذا شغال وش ندبر. شفت التبريد هذا؟ كيف تبريد؟ تبريد كويس. جبس كويس صح؟ جبس كويس ما شاء الله. انا بقول له للسنه بقول له يعني 6 ينفع عن 10. لا والله جبس حقه. يعني نسوي هنا جبس. ايوه. تعال اخوي وبعد كده نسوي ايش احنا بعد كده نسوي سقف جبس كمان. ايوه. كده ريحتك. ايوه. كده ريحتك صح انا سويت لكم غير كده وانا اقول السنه الجايه نسوي احنا جبس كده. جبس ما عندنا. الحج يجي بكره ولا انت عندنا؟ مش المفروض يجي ولا؟